صوت العالم. هادي اكبر حواله هنا في حي بوحبابي. اكبر حواله في الحي المحمدي. هادو بيوعين ب 15000 درهم الواحد. دابا ولا مدين مع عيادة، امال الفحاله راه كاين حتى 30000 درهم. مطبوعين. لا لا، كاين ب 20000، كاين ب 15، ومقادين. ثلاث لانوك غاليين وثنايا اثنين. هذا تا هو اثنين، هذا اثنين، هذاك رباعي. المهرجان ديال داك في مكناس هما هادشي اللي كيبقى مليح اخويا. لانوك لانوك وثنيين وهذاك رباعي. حاولي تبارك الله فيك. انا بتصور معاهم، انا اللي درت عليهم زعما راه مشيت معاهم. الحاج شحال دايرين هادو؟ 15000 درهم الواحد. 15000 درهم الواحد. شحال في السن هادو؟ هذا ثنايا واحد بربعي، هما غادي بجوج ثنايا بجوج. هادو عياديين ولا فحول؟ عياديين هادو، غيعيدوا بهم الناس. ياك. الناس تيبغيو بحال هادشي هاد العام، ما بقاش بغاو لك الحولي ديال 5000 درهم و 4000 درهم، باغيين 15000 درهم و 14000 درهم و 13000 درهم. كل واحد اش يبغي، كاين اللي باغي المليح، كاين اللي الحاج ديما ما كاين الجديد كل عام. ما عندنا ديال 3000 درهم، عندنا ديال 4000 درهم، عندنا كلشي كاين. صور صور صور.